الأساتذة النواب، اش بيهم الأساتذة النواب؟ شنو حكايتهم الأساتذة النواب؟ في بالكم الأستاذ النائب هو معناتها أستاذ، لكن ماهوش أستاذ. معناتها هو أستاذ يقري كالأساتذة، ساعات ممكن يقري أكثر سوايع من الأساتذة، لكن ماهوش أستاذ. ها؟ لحظة أنا راجع لك. في بالكم الأستاذ النائب يخلص في 750 دينار، لكن ما يخلصهمش، ما ياخوهمش. ها؟ لحظة حل فمك أنا راجع لك. في بالك الأستاذ النائب يقصوا عليه 150 دينار من 750 دينار متاع التغطية الاجتماعية وكل اللغة والحيطة الاجتماعية وكل الحديث هذاك، أما هو مش متغطي قاعد عريان. وقت يمشي باش ياخذ كرني بتاع دواء باش يداوي روحه يقولوا له ما عندكش حق في التغطية الاجتماعية، أما يقصوا له 150 دينار. ها؟ لحظة ومنزيد ندوخك. في بالك الأستاذ النائب يقعد بالعام وبالستة شهور ما يخلصش، الدولة تقول له dépanner أمورك، اتصرف، اركب على جيبك، افطر على جيبك، اتصرف، امشي اسرق براكي، دبر راسك، اتصرف، دور على اللمجة متاع التلامذة، كل اللمجة متاع التلامذة، اتصرف، dépanner أمورك. المهم سدنا الشغور، المهم سكر الشغور بتاع الدولة، سكر لها الشغور لين نسوولك الوضعية. ها؟ هاي ها مازلت نزيدك. في بالك ثم منهم من 2001 لتو ما سوولهم الوضعية وهو يقري نايب، اللهم إذا كان عاد من جماعة النقابة. ها؟ اي نعم. لحظة أنا مش نرجع لك. لحظة. في بالك الأستاذ النائب من بعد عام هو يستنى في الشهرية متاعه يخلصوه النص ويقولوا له زيد اصبر شوية هاتوا ونشوفوا، كان تحب نكملوهم لك زيت ولا مقارونة، يجيش كميون من ليبيا متاع مواد غذائية ولا حاجة نعطوهم لك زيت ولا مقارونة. ها؟ اي نعم. في بالك الأستاذ النائب عامل كونتراتو مع الدولة، normalement ياخذ اكل 750 دينار، اكل الخمسة، اكل 600 دينار، ما هو قلنا يقصوا عليه 150 دينار، لكن كي يقري سوايع اقل وهو مجبور يقصوا عليه زاد 300,000 اخرى. اما كي يقري سوايع زايدة ما تتحسب له حتى ساعة. هذا استعباد ولا مش استعباد؟ هذا قهر ولا مش قهر؟ ها؟ زيد حل فمك، زيد حل فمك، عم نزيد نوضح لك. وفي الصيف الأستاذ النائب اش تحبوا يعمل؟ هو قاعد اش تحبوا يعمل؟ يمشي يخدم مرمى ولا يمشي يبيض، وساعات في المرمى يتيح في دار متاع تلميذ يقري فيه. هاو يزيد يوريه المستقبل المشرق اللي يستنى فيه ويبني معاه مستقبله. في بالك الأستاذ النائب وقت يحتج يعطوه على مشومته. في بالك ثم أستاذة نايبة أجهضت صغيرها هالأيامات جراء المصبت خاطر طالبوا بحقوقهم. في بالك الدولة تقول لك تشجع التعليم وتحب التعليم وتحب المستقبل لصغيراتنا وتحب صغيراتنا يقراوا وتحب مستقبل مشرق للجيل الجاي وتحبوا المطر تصب والشباب يعيش في رخاء.